السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. خوتي جيتكم فيديو جديد، فيديو مغاير على الفيديوهات اللي عندي في القناة. فيديو ما هو لا خرجه لا جولة، بقدر ما هو عمل انساني. بمناسبة ذكرى المسيرة الخضراء 6 نوفمبر، قررنا انا ومجموعة ديال الصديقات ديالي اننا نقوم بزيارة مؤسسة أحمد بن زايد النهيان للرعاية الاجتماعية المتواجدة بعين عتيق. هذه المؤسسة خوتي اللي كتحتوي على واحد المجموعة ديال الأجنحة، وهاد المرة تم اختيار جناح الأطفال المتخلى عنهم باش نديروا لهم هاد الزيارة هذه تحت إشراف جمعية ضع بصمتك اللي تنقدموا لها الشكر من هذا المنبر. هاد الجمعية اللي دارت كل ما في جهدها باش تدخل الفرحة وعلى هاد الاطفال، على هاد الوليدات هادو، وما تحسسهم انهم بوحديتهم، بانهم حنا معاهم. وهاد الجمعية هذه تحت اشراف الاخت خديجة، من هاد المنبر تنشكرها بزاف انها سمحت لنا اننا نحضروا معاهم في هاد الامسيه، وتنشكر جميع الاعضاء ديالها ديال جمعية ضع بصمتك من هذا المنبر، مشكورين مشكورين بزاف. وفي هاد الامسيه حضروا واحد المجموعة ديال الفنانة اللي تنشكروهم حتى هما انهم حضروا لهاد الوليدات هادو وشرفوهم ولعبوا معاهم وشطوا معاهم. ونتمنى خوتي هاد الفرحة تبقى دايما ليهم والله يفرج عليهم. وهذا ما كان اخوتي، ونتمنى يعجبكم هاد الفيديو. خوتي اللي باقي ما اشتركش معايا يشترك في القناة ويفعل زر الجرس باش يوصلوا الجديد، وما تنساونيش من التعاليق ديالكم ومن les likes ديالكم المحفزه والمشكورين عليها. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. الدنيا.